هيا salut، اسمع، البارح سؤالي ياسر تسألي على حوايجبي شنو تستعمل لهم. والله حتى شي، juste هذي ال mascara sourcils، هو soin booster cils et sourcils، يخلي شفراتك وحوايجبك يطويلوا اكثر ويخليهم اقوى. ونعمل حوايجبي عند فتون، عند ألفة، voilà هي اللي تقدهم لي كها. وحتى في المكياج ما كاين مكياج خفيف كبير هكايا نعبي شوية فراغات اللي هما presque ما عنديش، اما كل يوم كيما البارح مثلا ما عبيت حتى شيء، juste مشطتهم وخليتهم نستعملو صباح وليل. هذايا والله الحقيقة طيارة، efficace surtout اللي شوافرهم يطيحوا وحوايجبهم هكا fragiles كيفاش يقولوا وفارغين. voilà، هاتو نحط لكم ال lien تاعو pour les intéressés. هيا بوسا، نتقابلوا في دنيا غلي. Rouge à lèvres نحط لكم تصويرته، سالتوني على référence نتاعو. هو mélange ما بين ال crayon هذا 706 وال liquide mat 103. عملت ال crayon على فمي الكل، voilà. ال crayon هذا تنجم حتى تستعملو fard à paupières. وهذا liquide mat اللي وقت عملته. Et voilà، يفضل لي من هوني خلينا نعمل بيه rappel على ال paupières، مش هكا اخيرا.